شغلوماتي رجعت على قالت لها كوزينتها خردة. الله يسهل بيناتهم، ما عندهم ما مدخلني، ما عندهم ما مدخلني البنات، امر لا يهمني. انا قلت لك عرس داير حاله اختي، والله ما تفرجت البنات، راني لاهية غير في روحي، والله لاني لاهية غير في روحي البنات، والله لاني لاهية غير في روحي يا البنات. الله يسهل على الكل، لا يهمني. من الصباح نت الصباح لقيت وحده جزائرية ساكنة في فرنسا دير الماكياج في التيك توك، معلقه عليا على ال make-up ال trend اللي درتو البارح. ما كليكيتش على الفيديو تاعها، دخلت قريت التعليقات، لقيت التعليقات يقولوا لها راكي باهيه كاروليت. انا من التعليقات فهمت بلي راهي تقول في حاجة مليحة، شدت لا طب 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 bloque bloque bloque.